عسلامة ومرحبا بكم وليداتي بكيكو الكل. معكم الأستاذ عربي كفالة. اليوم رجعت لكم في فيديو جديد إن شاء الله باش تتلوه برشا فيديوهات أخرين إن شاء الله. نحاولوا ريكوبيريو اللي فات إن شاء الله ما نكونش طولت عليكم الغيبة بقدرة ربي. باش نحاولوا نتربيو اللي فاتنا ونكونوا في تحضير مستمر متواصل حتى للباك إن شاء الله. وان شاء الله يا ربي نشوفوكم من متألقين وناجحين الناس الكل. في فيديو اليوم اخترت باش نصلح دوسي نيميرو 1 من باك 2020 سيسيون برينسيبال. ليكزامان هذا كما يقولوها اللي ملأ الدنيا وشغل الناس. اكزامان برشا من وليداتي يراوه كابوس كابوس مرعب زاده. حق ربي ما نشطركمش برشا الراي. هو نوعية جديدة من الدفوارات، نوعية تعتمد برشا على الريفليكسيون، تعتمد برشا على كما الكلمة نقولها لكم ديما وساعات توليو ما تحبوهاش لا بون ليكتور، بمعنى لازمك تقرا مليح الدوني، تفهم شو المطلوب منك، تفهم سياق الحكاية اللي يحكي لك فيها، وعلى أساس هذاك توصل انك تحل الاشكال وبقدرة ربي نستانسوا بيه التيب هذايا. وان شاء الله ما فما كان خير. نتوكلوا على ربي في اصلاح الدوسي نتاعنا. دونك نقرا لكم دوني. L'entreprise Ari Artisanat est une PME qui s'est rapidement développée dans le secteur textile, cuir et chaussures, a acquis une bonne réputation, produit de très bonne qualité. Elle est spécialisée dans la fabrication et la commercialisation de deux articles en cuir. Donc, on a deux articles. L'article l'ourani اللي هما sac à dos et sac à main. Ces derniers sont fabriqués dans deux ateliers. Atelier coupe et couture. Donc, فما l'atelier l'ourani اللي هو l'atelier coupe et couture. ou l'atelier الثاني اللي هو l'atelier finissage. Ces dernières années, elle a connu une évolution importante de son activité et n'arrive plus à satisfaire toutes les commandes de ses clients. يعني suite à cette évolution importante de son activité, هالونتربريز وصلت في مرحلة انها ما عادش قادرة تلبي لي كوموند نتاع كليوناتها الكل. السبب شنو؟ sous la contrainte de la capacité de production de ces deux ateliers. Donc الاشكال لهنا مربوط بالكاباسيتي دو برودكسيون. لاحظوا معايا حاجة وليداتي هنا ديجا دي لو ديبو دي لانترودكسيون عطاك يا سيدي هكا كيما تقول انت ميزون سيتواسيون. حطك هكا في الصحن قالك راهو فما اشكال او نيفو دو لا كاباسيتي دو برودكسيون. نبداو اول دوسي اللي هو الدوسي نيميرو 1. مانيش عارف علاش برشا وليداتنا ميم با التيتر نتاع الدوسي العنوان هذا اللي هو ينجم يكون سورس دو ريبونس ما يغزرولوش. انا هنا باش نقراه. شي يقول لي هنا؟ يقول لي شوا. مهم ياسر الترم هذا شوا دو بروغرام دو برودكسيون اون 2019. هنا سيدي لازمنا ننتبهوا لحاجه انه في اي مساله يكون متعلقه بشوا فانه اكيد فما ان كريتير دو شوا، يعني كريتير على اساسه باش نختاروا، وهذا اللي باش نكتشفوه في السياق اللي باش يجي من بعد. دونك نكملوا. Les commandes moyennes annuelles relatives à l'année 2019 sont de 18 000 sacs à dos, يعني une quantité demandée هي 18,000 sacs à dos et 10 000 sacs à main pour optimiser sa productivité. يعني لهنا باش يستغل بطريقة عقلانية le maximum de productivité نتاعو. l'entreprise Ari Artisanat décide d'exploiter ces ateliers de la façon la plus efficiente, la plus efficace. De ce fait, elle est amenée à élaborer un programme de production اللي هو هنا يهم لي quantité à fabriquer selon la marge sur coût variable unitaire par produit. يعني دابور باش يعتمد في البروغرام نتاعو على الكريتير مارج سور كو فاريابل unitaire par produit ou selon la marge sur coût variable par heure machine afin d'assurer la rentabilité globale maximale de l'activité de l'entreprise. Elle vous informe que le coût fixe total annuel est de 940 000 دينار. هنا ننتبهوا لحاجة انه كيف عطاني كو فيكس توتال، وقلنا قداش من مرة انه وين يعطيك كو فيكس توتال يعني كو فيكس لي و دو برودوي على فوا، فانه ماهوش باش يطلب منك الريزولتا بار برودوي.
خاطر طونكو ما عطاكش الكو فيكس سبيسيفيك، يعني طونكو ما عطاكش الكو فيكس نتاع كل برودوي وحده، راك ما تنجمش تلوج الريزولتا نتاع كل برودوي وحده. دونك هنا الريزولتا اللي باش نلوجوها اذا كان باش يطلب منا باش تكون ريزولتا توتال، يعني نتاع الزوز مع بعضهم. Et vous fournit les données relatives aux ateliers ou produits dans l'annexe A. Juste هنا initiation صغيرة، قلنا سيدي انه في البارتي هذه احنا مطالبين دو فير ان شوا. الشوا هذا باش يكون حسب كريتير دو شوا، يا اما الكريتير الاولاني اللي هو المارج سور كو فاريابل unitaire par produit ou bien الكريتير الثاني باش يكون مارج سور كو فاريابل unitaire par heure machine. اي على حسب الكريتير دو شوا هذا باش تكون فما combinaison de production la plus efficiente. يعني باش نحاول نختار اني الكومبينيزون la plus efficace حسب ces deux critères de choix هذوما. دونك هنا نكمل. دونك هنا باش يبعثني سيدي لانكس ا، انكس نتاع دوني، وهاو ديجا لانكس انا هاني خرجته لكم. لانكس هذا يا سيدي شقول هو انكس عبارة على دوني ريلاتيف aux ateliers et aux produits. دونك رد بالي سورتو يا وليداتي وقت اللي يبدا معناها دوني سو فورم دو تابلو. راهو التابلو اذا كان باش تقراه دون مانيير فيرتيكال نوع، باش تقراه دون مانيير هوريزونتال نوع. دونك هنا شوف سيدي كي نغزو من فوق نقاهاتيني لي زاتولي. دونك فما دو زاتولي، لاتولي الاولاني اللي هو كوبي كوتور. الناتور دونيتي دوفر في الاتولي هذا هي اور ماشين. بالنسبة للسكادو، الكعبة سكادو تعدي نص ساعة في الاتولي هذاك، والكعبة سكامان تعدي 0.4 اور. وعندنا كاباسيتي ماكسيمال انويل 12500 ساعة. يعني الاتولي هذا كي يخدم بالطاقة القصوى متاعو فإنه باش يخدم 12500 ساعة في العام. بار كونتر الاتولي الثاني اللي هو الاتولي فينيساج، النونيتي دوفر متاعو هي اور مان دوفر. الكعبة سكادو تعدي 0.2 اور في الاتولي هذاك، والكعبة سكامان تعدي 0.33. والكاباسيتي ماكسيمال اون اور مان دوفر عام كامل في الاتولي هذاك كي يخدم بالطاقة القصوى بتاعو فإنها باش تكون 7040 ساعة. هذا دو بار. دوتر بار توا إذا كان باش نقرا دوني دون مانيير اوريزونتال يعني بار برودوي، نفهم انلي البرودوي ساكادو الكونتيتي دوموندي باش تكون 18000 يونيتي، وديجا قالها لي دي لانترودكسيون. لي بري دو فونت يونيتير نتاعو هو 300 دينار، والكو فاريابل يونيتير هي 249 دينار. دو ميم بالنسبة للساكامان عندنا الكونتيتي دوموندي 2000 يونيتي، بري دو فونت 220 دينار، وكو فاريابل يونيتير 171 دينار. ركزت مليح مع التابلو هذايا، الدوني اللي تعطالي في شكل تابلو. نرجع توا للأسئلة ونشوف شنو المطلوب مني. والأسئلة ماذا بيا نكون اتونتيف ياسر وانا نقرا فيهم. أول سؤال في الترافاي افيرش يقول لي كالكولي، وننتبهوا لهنا انه بعد كالكولي فما فيرجول. بالله كي تلقاو فيرجول اعمل طون داري صغير. كالكولي اي شنو؟ بور شاك اتوليي، يعني في كل اتوليي وحده. اي شنو باش نحسب؟ le nombre d'heures utilisées pour satisfaire les commandes moyennes relatives à l'année 2019 des deux produits. يعني يلزمني نحسب في كل اتولي عدد السوايع اللازمين pour satisfaire les commandes moyennes متاع 2019. que constatez-vous؟ ماذا تلاحظ؟ باهي يا سيدي توا نحنا في الاتولي كوبي كوتور. توا الكونتيتي موين نتاع الساكادو هي 18000. الكعبة كما قلنا قبيليكا يلزمها نص ساعة. شعملنا؟ دونك قلنا في الاتولي كوبي كوتور عملنا 18000 فوا 0.5 نلقى سيدي 9000 اور، بلوس 10000 unité ساكامان فوا 0.4 نلقى 4000 اور. دونك نومبر دور نيسيسير هو 13000 اور.
alors que l'entreprise ne dispose que de 12 500 heures comme capacité maximale. Mais là, comme constatation, je constate que 13 000 heures est supérieure à 12 500 heures اللي هي الكاباسيتي maximale. Donc هنا فما إشكال au niveau de l'atelier coupe couture. العدد السوايع اللازمين أكبر من السوايع المتوفرين. معناه أنا لازميني 13000 ساعة ألور كو أنا ما عندي كان 12500 ساعة. دونك فما إشكال في الاتولي كوبي كوتور. نكملوا مع الاتولي فينيساج بنفس التكتيك بنفس المنطق. عندي 18000 كعبة ساكادو والكعبة يلزمها 0.2 اور. دونك هنا باش نلقى 3600 اور. و10000 كعبة ساكامان والكعبة يلزمها 0.33 اور. دونك 3300 ساعة. المجموع سيدي باش يكون 6900 ساعة. كي نقارن السوايع اللازمين بالسوايع المتوفرين عندي اللي هما الكاباسيتي ماكسيمال نلقى 6900 أقل من 7040. هنا سيدي شنو نفهم؟ نفهم إنه فما إشكال في الاتولي كوب اي كوتور. الاتولي كوب اي كوتور السوايع اللازمين أكبر من الكاباسيتي ماكسيمال. وننتبهوا لهنا باش نوصي ونعاود ونقول ديما ننتبهوا إنه راهو فما enchaînement موجود au niveau des questions. un fil conducteur فما سيناريو راهو كي تعطالك دفوار يبدا من الانترودكسيون ميز اون سيتواسيون يحطك في الصحن كما يقولوا يطرح عليك الاشكاليه بعد نبداو ندرجوا فيها بشوي بشوي. لاحظ حاجه انه السؤال الثاني باش يكون في علاقه بالسؤال الاول. السؤال الثاني اش طلب مني؟ طلب مني دو كومبليتي لانكس نيميرو 3. اي سيدي هاو باش نهزكم للانكس نيميرو 3. كي نمشيو للانكس نيميرو 3 سيدي باش نلقاو ان تيل انكس تابلو دي مارج سور كو فاريابل اونيتير. دونك دون بار يحط البرودوي الاول ساكادو، البرودوي الثاني ساكامان. شي يقول لك بري دو فونت اونيتير كو فاريابل اونيتير، ويطلب مني من بعد مارج سور كو فاريابل اونيتير بار برودوي اللي هو سيدي هذا الكريتير دو شوا الاول اللي نعرفوه نحنا اللي لا مارج سور كو فاريابل اونيتير هي بري دو فونت اونيتير موان كو فاريابل اونيتير. هذاك علاش بالنسبه للساكادو عملنا 300 موان 249 عطاتني 51. ونقول لك اللي 51 لهنا يلزمها تكون جوستيفيي الكالكول نتاعها سينو راك ما تاخوش نوتها. دونك حط لك هنا 1. دونك 300 موان 249 لقينا 51 دينار حطيناها. نفس الكالكول باش يتعمل للساكاما 220 موان 171 دينار تعطيني 49 دينار. لاحظ معايا حاجة لهنا ثبتوا شوي. إذا كان باش نغزر للمارج سور كو فاريابل اونيتير بار برودوي نلقى اللي البرودوي ساكادو يعطيني 51 دينار كوم ام سي في اونيتير الور كو ساكاما سي 49 دينار. يعني إذا كان باش نمشيو بالكريتير هذا الساكادو خير من ساكاما. نكملوا سيدي. من بعد عطاني طون دو لاتولي كوبي كوتور ويظهر لي فهمتوا علاش لاتولي هذا بالذات على خاطر هذا هو لاتولي اللي فيه اشكال. جاني توا للكريتير الثاني. الكريتير الثاني اللي هو سماه مارج سور كو فاريابل بور اون اور ماشين، يعني قداش الام سي في على كل اور ماشين. ديجا بالنسبه للبرودوي الاول ها 102 هذيك كيفاش تحسبت هي؟ تو سامبلومون عملنا 51 ديفيزي بار 0.5 باش نلقينا 102 دينار، يعني على كل اور ماشين الام سي في باش تكون 102 دينار. دو ميم بالنسبه للساكامان، في الساكامان شعملنا خذينا 49 ديفيزي بار 0.4 عطاتني 122.500. سيدي هذا الكريتير الثاني كريتير نيميرو 2. دونك في الكريتير نيميرو 2 لاحظ معايا يولي الساكامان خير من ساكادو اذا كان باش نمشيو بالكريتير نيميرو 2. بريف احنا هنا خذينا شويه فكر على الانكس هذايا وتو نمشيو نشوفوا بقيه الاسئله. كي نمشيو للكيستيون 3 توا شي يقول لنا في الكيستيون 3 فما فورمولاسيون تتعاود في برشا دفوارات كيما هكا. مثلا يقول لك اون برونون ابوي اعتمادا على اون برونون ابوي سور لا مارج سور كو فاريابل
unitaire par produit calculé dans l'annexe numéro 3. وكأنه قال لك اعتمادا على الام سي في unitaire par produit اللي انت حسبتها في l'annexe numéro 3 quel est le produit à fabriquer en premier lieu. En premier lieu يعني في مرحلة أولى إنه هو البرودوي اللي تبجله. إذا كان تعتمد على المارج sur coût variable unitaire comme critère de choix. وقال لك déduisez ما قالكش احسب لي déduisez la quantité correspondante واستنتج الكونتيتي اللي باش نصنعوها منه. دونك هنا كي نغزروا الانكس هذاك نحن ايش باش تلقى انت الانكس هذاك؟ في الانكس هذاك باش تلقى السكادو عطي ام سي في يونيتير اكبر كما قلنا قبيليكا. دونك هذاك علاش الاجابه كانت كوم سوي. في الكريتير ام سي في يونيتير بار برودوي في البيتيتا لو برودوي ا فابريكي اون بروميير لو في مرحله اولى باش يكون السكادو لوجيك على خاطر عنده ام سي في يونيتير 51 اكبر من 49 pour une quantité de 18000 unités. يعني ايش قلنا؟ قلنا مادام فما اشكال في الاتولي الاولاني ومادام الام سي في يونيتير نتاع السكادو هي اكبر اجا نبجلو 18000 يونيتي نتاع السكادو. باهي في السؤال اللي من بعد في البي تي بي شو يقول يا سيدي؟ في البي تي بي يقول لك يا سيدي déterminer la quantité du deuxième produit. يعني طونك انت بجلت السكادو 18000 كعبه نتاعو مالا سيدي السكما قد باش تصنع منه en exploitant la capacité maximale annuelle de l'atelier coupe et couture باستعمال الكاباسيتي ماكسيمال نتاع l'atelier coupe et couture اللي عندك. ذيك علاش الاجابه كانت كيما هكا. شقلنا سيدي؟ قلنا احنا سيدي منا بجلنا السكادو باهي الكاباسيتي ماكسيمال هي 12500 ساعة وانا باش نصنع 18000 كعبة سكادو وبحكم انه كل كعبة فيهم يلزمها نص ساعة دونك باش نستعمل 9000 ساعة مكن 12500 اللي عندي. ايش باش يفضلولي يا سيدي؟ باش يفضلولي 3500 ساعة وبحكم انه كل كعبة من السكامان يلزمها 0.4 اور دونك شعملنا 3500 على 0.4 تعطيني 8750 unité. باهي نمشيو سيدي بار لا سويت لي كيستيون 4. في الكيستيون 4 توا شي يقول لي نفس المنطق نمشي بيه خبيريكا. توا قال لي en prenant appui sur la marge sur coût variable pour une heure machine يعني اعتمادا على الكريتير numéro 2 calculé dans l'annexe numéro 3 quel est le produit à fabriquer en premier lieu. يعني انو هو البرودوي اللي باش نصنعوه في مرحلة أولى هو البرودوي اللي باش نبجلوه واستنتج لا كونتيتي كورسبوندونت. هذا من جهة في البيتيتا. وفي البي تي بي شي يقول لي déterminer la quantité du deuxième produit en exploitant la capacité maximale annuelle de l'atelier coupe et couture. انت تو كي تمشي للانكس 3 وباش تشوف الكريتير الثاني اللي هو الام سي في يونيتير الام سي في يونيتير بور اون اور ماشين اش تلقى سيدي؟ هنا في الحالة هذه يولي الساكامان سي بلو انتيريسون على خاطر الساكامان باش يعطيك 122.500 كوم ام سي في بار اور ماشين الور كو الساكادو باش يعطيك 102 دينار. هذاك علاش الاجابه نتاعنا كانت كوم سوي. دونك شقلنا؟ قلنا اللي سولون لو كريتير ام سي في يونيتير بار اور ماشين دونك حسب الكريتير الثاني لونتربريز دوا فابريكي اون بروميير لو في مرحله اولى يعني لازمها تبجل دو برودوي ساكامان بويسكا يعطي ام سي في يونيتير par heure machine أكبر من ساكادو pour la quantité demandée à savoir 10000 unités. يعني هنا باش نبجلو حسب الكريتير هذا ال 10000 يونيتي نتاع الساكامان واللي باش يفضل لي من الكاباسيتي نتاعي باش نصنع بها ساكادو. أنا عندي 12500 اور كوم كاباسيتي ماكسيمال ال 10000 كعبة من الساكامان يلزمها 4000 ساعة عملت 10000 فوا 0.4
يلزمها 4000 ساعة. 12500 إلا 4000 ساعة يطلعوا 8500 ساعة ديفيزي بار 0.5. دونك تطلع الكونتيتي اللي باش تتصنع هنا توا من البرودوي ساكادو هي 17000 اونيتي ساكادو. باهي نلخصوا الهدرة تو. عندي دو كريتير دو شوا. الكريتير الاولاني هو الكريتير مارش سور كو فاريابل اونيتير بار برودوي. حسب الكريتير هذايا ساكادو سي بلو انتريسون خاطر يعطي ام سي في 51 دينار ساكاما 49. مالا سيدي حسب الكاباسيتي ماكسيمال تاع الاتولي الاول باش نبجلو 18000 كعبة ساكادو. بقية الوقت اللي بقى بقية السوايع اللي بقاو باش نصنعوا بهم دي ساكامون دونك يعطيوني 8750 كعبة. واذا كان باش نمشيو بالكريتير الثاني اللي هي الام سي في بارور ماشين يولي ساكامان سي بلو انتريسون. دونك نوليو نبجلو لي ساكامان وال10000 كعبة دوموندي في المارشي نتاعهم، وبقية الكاباسيتي ماكسيمال باش نستغلوها بور فابريكي دي ساكادو اسافوار 17000 اونيتي. لكن بريف زعما اني السيتوياسيون اللي باش نختارو انو الكريتير اللي باش نمشي بيه، الكريتير الاول ولا الكريتير الثاني؟ وكيما قلت لكم فما اونشينمون في الاسئله هذاك. علاش كي مشينا يا سيدي للسؤال الخامس شي يقول لي في السؤال الخامس؟ قال لي كومبليتي لانكس نيميرو 4. نمشيو سيدي باش نكتشفوا لانكس نيميرو 4. في الانكس نيميرو 4 وهاو ديجا جبته لكم انا قدامكم. في الانكس نيميرو 4 نلقاو هو عباره على تابلو دي ريزولتا ديفيرونسيال. فيه دون بار السيتوياسيون الاولانيه، بالطبيعه السيتوياسيون الاولانيه باش تكون حسب الكريتير ام سي في اونيتير بار برودوي كيما قلنا. في الساكادو بجناه هو الاول بالكونتيتي 18000 اونيتي. بقيه الوقت نتاع لاتولي كوبي كوتور صنعنا منه الساكامون. المارش سور كو فاريابل اونيتير سي 51 في الساكادو 49 في الساكامون. عملنا كونتيتي فوا ام سي في اونيتير باش لقينا ام سي في توتال في كل برودوي. بعد جمعنا الام سي في توتال نتاع البرودوي الاول مع البرودوي الثاني، لقينا ام سي في جلوبال. طرحنا منها الكوفيكس باش لقينا يا سيدي فينالمون الريزولتا ديكسبلواتاسيون اللي هي في الكام تاعنا باش تكون 406 و 750. توا في السيتواسيون ثانية حسب الكريتير الثاني اللي هو ام سي في بور اون اور ماشين، قلنا في الحالة هذه يولي سي بلو انتريسون ان نبجلو الساكامان وال10000 اونيتي نتاعو. بقية الوقت نتاع لاتولي كوبي كوتور استغليناه باش صنعنا بيه 17000 كعبة ساكادو. نفس التكتيك، ضربنا كونتيتي فوا الام سي في اونيتير باش لقينا ام سي في توتال بالنسبة لكل برودوي فيهم. ومن بعد الام سي في نتاع البرودوي الاول مع الام سي في البرودوي الثاني باش لقينا ام سي في جلوبال. طرحنا منه الكوفيكس باش لقينا ريزولتا ديكسبلواتاسيون 417000 دينار. وكيما تلاحظوا معايا في السيتواسيون الثانية حسب الكريتير الثاني الريزولتا باش تكون اكبر من السيتواسيون الاولى. هذاك علاش في السؤال اللي من بعد اللي هو الكيستيون 6 باش يقول لي selon les résultats d'exploitation obtenus. يعني تو باش نعتمدوا على الريزولتا d'exploitation. Quelle est la situation retenue par l'entreprise justifiée. هذاك علاش يا سيدي هنا شنو قلنا سيدي حسب voilà la situation numéro 2 est la plus rentable car elle permet d'avoir le résultat d'exploitation le plus élevé. 417000 دينار أكبر من 406 750. donc l'entreprise doit retenir la situation numéro 2 اللي هي تحسبت حسب الكريتير نتاع الام سي في unitaire par heure machine. آخر كيستيون عندي في الدوسي هذايا يقول لي هنا quelle solution vous proposez
à l'entreprise si les commandes moyennes annuelles relatives à l'année 2019 seront les mêmes pour les années à venir. Donc هنا هالدوموند هذه باش تولي دوموند بيرمانونت، باش تولي دوموند دورابل، معناها باش تكون متواصلة على الأعوام الجاية كل. حسب رأيكم شو من الحلول اللي تاخذها وتستعملها الانتربريز. دونك هنا لونتربريز نتاعنا يلزمها حلول اللي تكبر لها في الكاباسيتي دو برودكسيون نتاعها، بويسك ما عادش خالطه تلبي الدوموند اللي دو بلوز اون بلو قاعده تطلع. لذلك علاش شنو قلنا هنا نقترحوا كوم سوليوشن. دونك هنا كوم سوليوشن ا بروبوزي اقترحنا انه لونتربريز تعمل انفستيسمون بور اوغمونتي لا كاباسيتي دو برودكسيون، تعمل ريكروتمون دو نوفو زوفريي باش تزيد في الكاباسيتي نتاع المان دوفر، تنجم تعمل سو تريتونس اتسيتيرا. المهم انه لونتربريز اريف ا اوغمونتي سا كاباسيتي دو برودكسيون. البي دي اف نتاع الفيديو هذايا تنجموا تلقاوه ان شاء الله، وديجا هبط في الجروب نتاع مسيو عربي اكاديمي، جروب فيسبوك. وان شاء الله يا ربي تكون حصلت لكم منفعه، وملتقانا ان شاء الله في فيديوهات اخرين اللي باش نحاولوا نركزوا على السوجي هذا. سوجي مهم، سوجي نتاع الكونترول زاد عمناول كيف كيف، ودوتر فيديو ان شاء الله يهموا لي زوتر بارتي. بون كوراج وان شاء الله يا ربي بالتوفيق وبالنجاح لوليداتنا الكل، وتصبحوا على خير.